تحمل شوي ورح نوصل، تحمل. بقي شوي، بترجاك تحمل، تحمل، رح نوصل، رح نوصل. بقي شوي رح نوصل، بترجاك. لا لا أمير قوم بترجاك، رد علي أمير، عم تسمعني؟ فتح عيونك لو سمحت، رد، عم تسمعني؟ افتح عيونك، ما في حدا يساعدنا، بترجاك فتح عيونك، رد علي أمير، اصحى اصحى، يلا فيق، بترجاك قوم، بقي شوي ورح نوصل أمير، بترجاك ساعدوني ساعدوني يا ربي، ساعدوني يا ربي، نحن وين؟ بترجاكن حدا يساعدني، ساعدوني. أمير افتح عيونك. طيب ليك رح خليك هون، رح روح جيب مساعدة، عم تسمعني أمير؟ بترجاك رح أرجع فورا وما طول، رح جيب مساعدة. يا ربي وين نحن؟ كيف رح لاقي حدا؟ رح أرجع، تمام، ما رح طول. بترجاك ساعدني يا رب. ساعدني يا رب. طريق يا رب، يا رب ساعدني يا رب. ساعدوني، في حدا عم يسمعني؟ ساعدوني، بترجاكم ساعدوني، معي شخص متصاوب، في حدا هون؟ يا رب يا رب ساعدني، يا رب ساعدني يا رب، ما في حدا هون يساعدني، معي شخص متصاوب، بترجاكم ساعدوني. وقف، خير ان شاء الله، شو صاير مع هالبنت؟ وقف وقف وقف، بترجاك وقف يا ربي دخيلك، الله يستر، بترجاك ساعدني، وقف ساعدني. خير بنتي، شو صاير معك؟ لازم نروح على المشفى بسرعة، بترجاك ما عاد في وقت. اهدي بنتي وخبريني لأفهم. أكل رصاصة بكتفه ونزف دم كتير، لازم ناخده على المشفى بسرعة، بترجاك ساعدني. تعي دليني وينه.